السلام عليكم الاخوه والاخوات المتتبعين الكرام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم طيبه، اموركم كامله على خير. المتتبعين ديالنا القدام اللي دابا مشتركين في القناه، مرحبا بكم مره اخرى ومشاهده طيبه. الناس اللي اول مره كيشاهدوا الفيديو اولا القناه ديالنا ديال عالم الطيور، نتمنى انكم ديروا مشاركه وتضغطوا على زر الجرس، وما تنساوش تخليو لنا لايك ولا كومونتير الا عجبكم الفيديوهات ديالنا. بالنسبه ليا ان شاء الله غادي نطرقوا لواحد الموضوع اللي هو مهم، وهو الاهميه والفوائد ديال الذره بالنسبه للطيور، وبالخصوص الطيور ديال الزينه بطبيعه الحال، مثل طيور الكوكتيل، طيور الحب، الفيشر، الروز، البادجي، الكاكاريكي، الكناري. فبالنسبه للذره فهي نوع من النباتات ذات اهميه كبيره من ناحيه المحاصيل في العالم، من بعد بطبيعه الحال القمح والارز، والموطن الاصلي ديالها هو جنوب المكسيك، وكان كيستعملها الهنود الحمر كمصدر للدقيق، ومن بعد تم النشر ديالها ولا الانتشار ديالها في باقي دول العالم من طرف المستعمرين الاوروبيين. فالذره تحتوي على مجموعه من العناصر الغذائيه المهمه، من بينها الالياف الغذائيه، الكربوهيدرات، الدهنيات، البروتينات. وبالنسبه للنسبه ديالهم حنا غنشوفوا يعني النسبه ديال كل عنصر، شحال كيمثل بالنسبه ديال لكل 100 غرام من الذره. فبالنسبه للسعرات الحراريه فهي كتمثل 86 من اصل 100 غرام. بالنسبه للدهون 1.35، الكربوهيدرات 18.7، الالياف 2 غرام من اصل 100 غرام، السكريات 6.76، والبروتينات 3.27. وبطبيعه الحال كيف ما كنلاحظوا ان السعرات الحراريه كتمثل 86، يعني كنلاحظوا الهيمنه ديالها، مما كيدل انه على ان الذره كتحتوي على واحد الكميه كبيره من السعرات الحراريه اللي كيخلي الطيور ديالنا دائما كتوفر على الطاقه والنشاط. وهاد بطبيعه الحال هاد المكونات كامله اللي كتكون منها الذره، هاد العناصر الغذائيه كامله كتخليها مصدر مهم لتجديد الطاقه بالنسبه للطيور، ومساعده على الهضم، ومقويه لصحه العيون وتقويه عضله القلب، ومفيده ايضا في مرحله تغيير الريش اللي كتكون المرحله ديالو يعني في شهر يوليوز وشهر غشت. كما ان الذره تحتوي على عده املاح معدنيه، من بينها الفوسفور، المغنيسيوم، والصوديوم، والبوتاسيوم. فبالنسبه للطريقه ديال التقديم ديال الذره بالنسبه للطيور، فهي كتقدم لهم يا اما طريه او لا مسلوقه، وبطبيعه الحال يفضل انها تقدم لهم على شكل هذه القطع بحال هكذا، يعني قطع كتكون على شكل دائري متوسطه الحجم، يعني ما هي كبيره ما هي قصيره ما هي صغيره عفوا، يعني كتكون بهذا الشكل هكذا اللي كتجيهم سهله في الاكل، يعني يا اما طريه او لا اما مسلوقه. بالنسبه لواحد الملاحظه، كنلاحظ ان بزاف ديال الاخوه والاخوات كيديروا واحد الخطا، انه كيقوموا بالوضع ديال الذره بواحد الكميه اللي هي كبيره في القفص بالنسبه للطيور ديالنا، لواحد المده مثلا اللي كتفوت 3 ايام او 4 ايام حتى الاسبوع، وهي كتبقى عندهم في القفص، الشيء اللي كيخليها بطبيعه الحال عرضه للجراثيم والحشرات، وهذا كتكون مؤذيه للصحه ديال الطيور ديالنا، اللي تقدر دير لهم واحد يعني دوك الجراثيم او دوك الميكروبات يدوزوهم بطبيعه الحال الجهاز الهضمي ديالهم، تسبب لهم في اسهال او في عسر الهضم، وهذا الشيء بطبيعه الحال كيخلي الطير ديالنا انه عود ما انه نخليوه في صحه جيده فهو كيمرض وكنصدقوا كناديوه. فمن الاحسن حبذا ومن المستحسن تقديم الذره مره في الاسبوع لا غير، يعني ملي كنقدموها اكثر من اللازم فهي كتسبب لهم في التشحم بطبيعه الحال، نظرا للتوفر ديالها على واحد النسبه كبيره من الدهنيات. هذه المعلومات اللي هي يعني شيئا ما قليله، نتمنى ان شاء الله انها تكون مفيده، وبالنسبه لي انا يعني مفيده بزاف. بطبيعه الحال العناصر اللي كتكون منها الذره فهي ماشي عناصر اللي هي يستهان بها،
فبطبيعه الحال ما نحرموش الطيور ديالنا منها، ولكن بطبيعه الحال دائما في اطار المبدا ديال الوسطيه والاعتدال، لا ضرر ولا ضرار، باش نبقاو دائما محافظين على النظام الغذائي المتوازن للطيور ديالنا، ويبقاو دائما بصحه جيده. نتمنى ان المعلومات اللي عطيتكم تكون مفيده بالنسبه لكم تستفيدوا منها. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفكره جديده ومعلومه جديده كيف ديما. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، ودائما كنتمنوا انكم تكونوا تشاركوا معنا في القناه ديالنا، وباش نزيدوا دائما للقدام ويكون دائما جديد. وقبل ما نودعكم نخليكم مع بعض الفيديوهات ديال الطيور ديالي من بعد ما قدمنا لهم الدعاء. السلام عليكم ودمتم في رعايه الله.